احنا سالينا ليكزيرسيس ديالنا. دابا غادي ندوزو لي ستركتور. لي ستركتور في الالغوريثم عندنا ثلاثه. هاد الثلاثه باش كنخدمو عندنا لي ستركتور سيكونسيال او لا ستركتور سيكونسيال. كيفاش كتكون عندنا واحد لا سيكونس اللي هي بحال كي لابروش ديسوندون على جدوينا. كيكون عندنا واحد لانستركسيون هنا تبع واحد لانستركسيون تبع واحد لانستركسيون. ما يمكنش نديرو هادي تتكمل هادي، ما يمكنش نديرو هادي تتكمل هادي. دونك سي اون سيكونس بحال ما هكا. عندنا ايتيراسيون اللي هي لي ستركتور ايتيراتيف. شنو هي الايتيراسيون؟ هيا كتبان لينا هنا تي وهنا اف. هادي ترو هادي فولس. اي سي سي فري اش نديرو، سي سي فو اش نديرو. كتكون عندنا هنايا واحد لا بوكل، واحد الحاجه خصنا نديروها بزاف د المرات، مثلا 5 6 المرات. هادي يجي غادي نقولوا ليه مثلا نديرها 5 المرات، معناها نعطيو واحد الكونتور. غادي يجي يشوف واحد باقي ترو، جوج باقي ترو، ثلاثه باقي ترو، يبقى يدور باقي ترو باقي ترو باقي ترو تيوصل ليك 5. من هادي جاي يلقى 5 غيدير هادي، من هادي يجي هنا غادي يلقى راسو عنده 6 و6 مع 5 هما هادوك، ما هادشي يدوز من هنا غادي يخرج. دونك هادي هي ليتيراسيون. كاين عندنا لا سيليكسيون اللي هي لي ستركتور التيرناتيف. كتكون عندنا واحد الالتيرنانس، واحد لو شوا. يكون عندنا واحد لو شوا كنجيو كنقولوا ليه يا دوز من هنايا يا دوز من هنايا. كنعطيو حنا واحد لا كونديسيون. الا كانت هاد لا كونديسيون بغينا ندوز من هاد الطريقه هادي، الا كانت العكس ندوز من هاد الطريقه هادي. صافي هادي هي ديك سي ولا اف. وكيكون عندنا لي شوا بزاف بسولون على حساب كي بغينا حنايا. ندوزو باش نشرحوها. غادي نبداو كما قلنا لي ستركتور التيرناتيف. غادي نبداو بسي. كنكتبوها بسي شي حاجه، سي واحد لا كونديسيون هي اللي كنديرو فيها هاد النقاط. تحققات الوغ كنديرو شي حاجه. هاد سينون دونك الا ما تحققاتش هاد لا كونديسيون هي سينون كنديرو شي حاجه. ها هي واحد ليكزامبل ساهل كيقول لك نحسبوا ولا نقاد واحد الالغوريثم ديال الماكسيموم دو نومبر. ها هما عندنا جوج ديال لي نومبر. ها هو الالغوريثم تيست. عندنا دو فاريابل n1 n2. افيكتينا n1 20 n2 22. بينا نعرفوا شكون فيهم اللي كبير، شكون الماكسيموم في هاد جوج ديال النومبر. ها هي كنبداو بسي. اذا n1 اكبر من n2 الوغ اذا فعل دير شي حاجه. سي لا كونديسيون اي فري دونك تحققات الوغ كنديرو هنايا واحد لو تريتمون. قلنا ليه الى n1 كبر من n2 غادي تكتب لينا لو ماكسيموم اي، وغادي يكتب لينا n1 هي 20. دونك الماكسيموم هي 20. اما الا ما تحققاتش دونك سينون هي قلنا العكس، دونك ما تحققاتش سي فولس. دونك n2 هي اللي كبر في هذه الحاله. غادي ندخلو لسينون. هي غادي يجي لهنا غادي يجي تلقى هادشي ما كاينش، ما غاديش يدخل لهاد البلاصه كامله وما غاديش يدخل لها. غادي يدوز ديريكت لسينون. غادي يجي يكتب لينا لو ماكسيموم اي 22. باش نخدمو بسي او لا بلي ستركتور التيرناتيف كيخصنا لي زوبيراتور ريلاسيونيل كيخصنا نعرفوهم. مثلا هنا قلنا لي الى n1 كبر من n2 هي دونك خصها تكون اكبر عاد يدوز. الا كان اصغر يدوز هنا. دونك خصنا نعرفو بلي كاينين عندنا هاد لي زوبيراسيون، هاد لي زوبيراتور هادو زوبيراتور ريلاسيونيل كاينين عندنا هما هادو باش كنخدمو في الالغوريثم. كاين عندنا greater than هي اكبر من، كاين عندنا اصغر من، كاين عندنا يساوي، يعني اكبر من او كتساوي، كاين اصغر من او كتساوي، وعندنا يخالف. هادو باش كنخدمو وكنديرو معاهم دوك ليزوبيراتور. علاش جوينا في الاول ليزوبيراتور لوجيك. غادي نديرو واحد مثلا نديرو دابا شي اكزامبل باش نشرحو. مثلا نجيو نقادو هنايا شي نديرو واحد بلانك دوكيمنت خاوي. نجي نقول لك مثلا نديرو واحد الالغوريثم تيست ديال الالتيرنانس مثلا اسمو حنا بحال هكا. نديرو مثلا فيه دي فاريابل، نديرو فيه var نسميوهم x1 و x2 يكونوا مثلا دي زونتي. نديرو كي قلنا ديبي هكا كنكتبو ديما نحترمو لا ستركتور. اش بينا حنايا ندخلو هاد x1 و x2 دي فالور. غادي نقولو ليه écrire donner la valeur de x1 بحال ما هكا de x1. انا مكيخدموش عندي هادوك، نبدا ندير اكروش وحده حيت خاسرين، نبدا ندير هكا يعني دو جوج بدا يدير ديال جوج بحال ما هكا. نديرو lire x1 هاهي تري بيان.
عاوتاني غادي نديرو نفس الشيء، غادي نكوبيو هادشي هذا هنايا نديروه تحت منه، غادي نقولو له اكس جوج، نقولو له هنايا اكس جوج. داكور، غنقولو له هنايا سي، هاديك كيفاش خدمنا سي اكس واحد. معنديش انا ديك العلامة جو بونس، باش نشوف معرفتش فين كاين عندي في الكلافي، ما كايناش عندي ديك هاد نوت ايكوال، ما عنديش في الكلافي. المهم هاديك نوت ايكوال اللي بغيت نكتب دابا غنبدا نديرها بهاد العلامة هادي، غير حيت ما كايناش هي في الكلافي يعني. دونك سي اكس واحد كتدخل في اكس جوج، ديما ندير واحد شويه ديال السباس باش يبان لينا داكشي بحال ما هكا بحال ما هكا. سي اكس واحد كتدخل في اكس جوج، هاهي شدو هادي نديروها بحال هكا. الا تحققت عندنا هاد لا كونديسيون ديال انهم كيتخالفوا غادي نقولوا ليه الوغ غادي نكتبوا ليه حنايا ساهله، نديرو حنايا واحد ليكزامبل عاوتاني عادي نكتبوا ليه اكرير بلي راهم مختلفين. écrire les deux nombres sont différents بحال ما هكا صافي. الا كانوا مختلفين غنديرو هنا دابا سينون، كاينه سينون وكاينه سينون سي. الا تحققت هاد لا كونديسيون كتب هادي، الا ما تحققاتش وتحققت هاد السي اللي موراها سينون سي اكس واحد اكبر من اكس جوج، غادي يقول لي écrire le nombre، نديرو لاكروش ديالنا بحال هكا، le nombre زائد نديرو اكس واحد est plus grand que، نديرو هكا نديرو اكس جوج بحال ما هكا. يكتب لينا بلي لو نومبر مثلا نكون عطيناهم واحد جوج، يكتب لنا النومبر واحد، لا نعطيهم جوج واحد، يكتب لنا لو نومبر جوج est plus grand que واحد. يتما اكسبيرينس نديرو هكا. عاد سينون كبيره سينون هاي الا تحققت هاد القضيه، الا جا لقاو مختلفين يكتب لينا لي دو نومبر سون ديفيرون. الا لقى هذا كبر غادي يكتب لينا هاد القضيه. غير هو في هاد الحاله بالضبط ما عمرو غادي يدخل لينا لهاد الثانيه، مع قلنا على اساس لنا هاد ليكزامبل هذا باش نبين لكم بلي كنبداو من الفوق لتحت. غادي يجي غادي يلقى بلي اكس واحد كيخالف اكس جوج. الا كتبنا مثلا جوج وواحد غادي يكتب لينا لي دو نومبر سون ديفيرون ويخصو يخرج ديريكت ما تيجي لهاد سينونسي مع صافي هاد القضيه تحققات. دونك هو واخا كبر ما تيكتبها لينا. هادشي الا درت هاد ليكزامبل باش نبين لكم كيفاش كيخدم. اما كون بغينا نديرو ديك الساعه يكتب لينا هادي ويكتب لينا حتى هادي، غنحيدو هاد سينون باش تبقى كل سي بوحدها، وغادي نديرو ديك الساعه هكا غنديرو اف سي اللي هي فان سي. كاين اللي كيكتب اف سي وكاين اللي كيكتب نيت فان سي. المهم حنا كنخدمو ب اف سي هي فان سي، غنقولوا له فان سي وغادي نديرو سي الثاني غنقولوا له سي اكس واحد كبر من اكس جوج ونكتب لو نومبر هكا. سينون غنعاودو نكوبيو هادي نيت باش في الوقت هكا نديرو له هكا اكس واحد اي بلو بتي نبدلوها بوتي. الا كانوا مختلفين يكتب لنا انهم مختلفين، والا ويقول لنا مثلا انهم مختلفين ويقول لنا شكون فيهم اللي كبر. مزيانه. كان هنايا ممكن نديرو قبل ما نديرو فانسي كان ممكن نديرو سينون نيشان ديال هادي ماشي ديال هادي لتحت، نكتب ليه écrire les deux nombres sont égaux الا كانوا كيتساواو. دابا حنا درنا كاع الامكانيات. الا كانوا مخالفين يكتب لينا لي دو نومبر سون ديفيرون وما غادي يدخل لهاد السينون غادي يوصل فانسي وغادي يشوف شكون فيهم اللي كبير. الا كان اكس واحد كبر يكتب لينا انه هو اللي كبر، الا ما كانش اكس واحد اللي كبر يكتب لينا بلي هو اللي صغر. عاد غادي نديرو هنايا فانسي ديال الثانيه باش تما غادي نديرو بحال هكا باش يبان لينا شويه. هيا هاد سي ها سينون ديالها، هيا هاد سي هادي ها سينون ديالها هي هادي داكوغ، وها فانسي ديال وهادي ها هو هادشي اللي دايرها. غنبعدهم شويه بحال ما هكا باش يبان لينا هادشي مزيان. هيا نديرو هادو لداخل نخليو هادوك برا باش يبان لينا البلان. هاي سي الا تحققوا هادو يدير هادشي، الا ما تحققوش يدير هادشي. اما هادي كتحقق فيهم مثلا الا كان مختلفين غادي يكتب لينا لي دو نومبر سون ديفيرون. هادشي ما تيدخل ليه. الا دخل سي راه ما كيدخلش للسينون، الا دخل سي ما كيدخلش للسينون. سي تري بيان. من بعد كنديرو فان ديال واحد درنا ديبي. هيا
خصنا لافان. دابا اش بغينا نشوفو، الا كان هذا مختلف هذا مخالف، دابا بغينا نحيدو هادشي، بغينا نحيدو هادشي اللي لتحت باش نطبقو قلنا لي زوبيراتور لوجيك. بغينا نقولو الا كان اكس واحد كيخالف اكس جوج غادي نقولو ليه اي هو اكس واحد اكبر من اكس جوج. دابا خصهم يتطبقوا بجوج. الا كانوا هكا يكتب لينا لي دو نومبر سون ديفيرون ويكتب لينا هادي. دابا هادشي اللي تحت يتحيد، غادي نجيو لهنا نديرو هكا، يجي يكتب لينا لي دو نومبر سون ديفيرون. علاش؟ حق جا لقى بلي اكس واحد كيخالف اكس جوج، ولقى اون ميم طون وحدهم مخالفين، جا شاف شكون فيهم الكبير. الا كان اكس واحد اللي كبر من اكس جوج غيكتب لينا اكس واحد كبر من اكس جوج. غنقولوا له هنا سينون سي، حيت الا درنا هنايا غير سينون بوحدها اش غادي يوقع؟ الا لقى هادو مختلفين ولكن مثلا اكس واحد صغر من اكس جوج هيدخل لنا لسينون. حنا بينا نقول له ما يدخلش لنا لسينون حتى توقع شي حاجه اخرى. نقولوا له سينون سي اكس واحد الا كانت اكس واحد باقا كتخالف اكس جوج، اي هاد المره اكس واحد صغر من اكس جوج، اش غادي يدير؟ خصو يدير شي حاجه اخرى. غادي يكتب لينا لي دو نومبر سون نيت ديفيرون بحال ما هكا، وغادي يكتب لينا هادي، يكتب لينا هادي. هادشي دابا اللي تحت مصالحش لينا الوالو. طب ندير واحد ريكابيتولاسيون. شوف غادي يجي غادي يلقى واش اكس واحد كيخالف اكس جوج، اكس واحد كبر من اكس جوج، اكس واحد كيخالف اكس جوج، نعم. اكس واحد كبر من اكس جوج، نعم. خصهم يتحققوا هاد الشرط مع هاد الشرط بجوجهم. الا كانوا تحققوا بجوج كيجي كيشوف كيكتب لينا هادي، كيكتب لينا هادي. كيجي مثلا كيلقى اكس واحد كيخالف اكس جوج، ولكن كيلقى اكس واحد ماشي كبر من اكس جوج، كيجي لسينون كيشوف شنو واش هاد سينون صالحه. كيجي كيشوف سينون فيها سي، كيعاود يشوف هاد الشرط هذا. اكس واحد كيخالف اكس جوج، قلنا نعم. اكس واحد صغر من اكس جوج، بدا يتحقق. دونك يدخل لينا لهنا. دابا غنديرو سينون الاخرى. ممكن نديرو سينون سي شحال ما بغينا. حنا دابا نديرو سينون نيشان. الا هاد الشرط تحقق يدخل لهنا، الا هاد الشرط تحقق يدخل لهنا. ولكن الا ما تحققش هاد الشرط وما تحققش هاد الشرط غيدخل لهاد سينون هادي اللي بقات. اش غنكتبو ليه؟ اكرير شي حاجه. هاد الحاجه مازال ما عرفناهاش. علاش؟ لحقاش قلنا اي، حيت الا جا لهنا ولقى مثلا هذا ما كيخالفش، لقاهم كيتساواو، دونك ما يدخل لا لهنا لا لهنا. ولكن لقاهم مختلفين يدخل لهنا لهنا. دونك هذه اللي بقات لينا ديالاش ديال الا كانوا كيتساواو. غنكتبوا ليه هنايا لي دو نومبر سون ايغو، وكنديرو فانسي ديالنا صافي. وحنا عرفنا اي. اما اللي جينا نخدمو بو اش كتصلح؟ نقولوا مثلا بدنا نجيب او، شحال من حاجه غادي تبدل. قلنا ليه هنا الا كان هذا اكس واحد كيخالف اكس جوج، الا كان اون فوا يدو يتحقق ماشي شغلو باقي فاش بقى اكس واحد كيخالف اكس جوج غادي يجي يدخل لنا هنا ديريكت. دونك ما صالحاش لينا. لقاش تصور دابا هادو نيت مخالفين، ولكن هذا يكون صغر. هي هاد او الا تحققات غير واحد لا كونديسيون كيدخل، كونديسيون وحده كافيه. كون كانوا مثلا كون قلنا لي سي هادو كيتساواو، الا كانوا كيتساواو او لا واحد فيهم كبر من الاخر غيدخل ماشي شغلو هو. لقى هادي جاي يلقى الا كانوا كيتساواو غيدخل، الا لقى واحد فيهم كبر من الاخر غيدخل. دونك او كيتحقق غير شرط واحد. سي تري بيان.